السلام عليكم، تبارك الله عليكم اخوتي، كنتم بخير، كلشي مزيان، الصحة العافيه، الله يحفظكم. ما تنساوناش واحد abonné و j'aime والتعليقات مزيونين، الله يجازيكم بخير ومرحبا الناس ديال الوطن وخارج الوطن. اجبرتني كنتواجد في الجهة ديال الرهرة، في نفس العمارة المرة اخرى ان شاء الله، في الاقامة المرة اخرى. اقامه مزيانه بزاف هذه، كتواجد الاقامة في الرهرة تبارك الله. انا كنت صورتكم واحد l'appartement اخرى تما، ولكن ال métrage كبير هذيك تبارك الله. هذه ال métrage تبارك الله فيها 91 متر، يعني 91 متر، bloc جوج، طابق واحد. هاد l'appartement هادي كتواجد طابق واحد وال bloc جوج، وكاين تبارك الله، الله يبارك، كاين تما ديال اقل métrage 88 كاينه تبارك الله. هاد l'appartement هادي راها جات ممتازة بزاف، وتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. وانتم كتشوفوا الدنيا غزاله تبارك الله، تما قريبه جميع المرافق، الالعاب، العواول، الغابه، الانسان اللي فيه ما يجري تبارك الله، ويضربوا الهواء نقي. احنا دابا بسم الله توكلت على الله. ها هو الشارع، ها هو باين تبارك الله، كلشي باين وواضح. حنا غندخلوا للعمارة ان شاء الله، غتشوفوا، تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، الله يجازيكم بخير، كملوا الفيديو ودائما دائما الله يجازيكم بخير وعملوا لنا المشاركة، الله يكبر بكم. هانتوما كتشوفوا تبارك الله، كاين الدرج secours، كاين الدرجة هما، كاين l'ascenseur. الطابق حنا غادي ندخلو دابا تبارك الله. هذا الدرج كيهبط لتحت، هانتوما غادي تشوفوا الطابق الاول ان شاء الله. هاد الشقة فيها 91 متر. نعاودكم بس نعاودكم يعني المساحة شحال فيها، فيها 91 متر. هادو moyen standing، فيهم clima. مهم appartement نقيين بزاف، واعرين مزيونين تبارك الله، ما شاء الله، الله يبارك. حي ممتاز، كيت عنده واحد الإطلالة واعرة بزاف، يعني بزاف تبارك الله. ملي كتشوف تما كتشوف تبارك الله طنجة كاملة، يعني المسافة حتى العين ديال الإنسان تبارك الله ما كيخرج كيضربو البعد، يعني عنده واحد المسافة ديال النظر ممتازة الحمد لله. هانتوما كتشوفو l'appartement هي كاين كيف كندخلو كنجبرو هاد الصالة. الصالة تبارك الله غزالة ما شاء الله، الله يبارك. ها هي كاين إقامة محروسة، فيها الكاميرات، حراسة ديال الليل وديال النهار تبارك الله، الله يبارك. هانتوما كتشوفوا الإقامة كيفاش جات، الإقامة ممتازة. هانتوما كتشوفوا تبارك الله، وباقي فيها هادشي قليل، الناس راه تبارك الله شرات تما، باقي غير شي حاجة قليلة. واللي بغى شي حاجة يتواصل معايا، واللي بغى شي استشارة ولا شي حاجة ولا بغى شي معلومات، وحنا الا كاين شي معلومات عطيوهم لنا، الله يجازيكم بخير، وهذا يفيد هذا، والله يرحم الوالدين الجميع ان شاء الله. ومرحبا والف مرحبا. انتما كتشوفوا كيف كندخلوا ان شاء الله، كنلقاو هاد الكوزينه، الصاله، دوزنا الصاله، جينا هنا للكوزينه تبارك الله، هي équipée، عندها واحد الباركو مزيون، باركو تبارك الله مزيون. هانتوما كتشوفوا، تبعوا الفيديو حتى الاخر، الله يجازيكم بخير. الثمن غادي نقول لكم الثمن ان شاء الله، ولكن كملوا الفيديو الله يجازيكم بخير باش كتسمعوا بالثمن وبجميع المعلومات وكل شيء ان شاء الله. الا تبعتوا الفيديو حتى الاخر غديو المعلومات كافيين ان شاء الله باذن الله. هانتوما كتشوفوا كاين هذا الباركو في الكوزينه، كيطول الجهة ديال في كاين يعني ال parking ديال السيارات، يعني الاقامة خاص بالاقامه، ال parking اللي كاين تما خاص بالسكان. كاين تواليت، هانتوما كتشوفوا تبارك الله دوتشا، تواليت مزيون. هاد الدار فيها 91 مترو، هاد l'appartement فيها 91، فيها ثلاثة البيوت، فيها. تبارك الله، صالة فيها كوزينة، جوج الحمامات، appartement مزيانة بزاف. وجا الموقع مزيون. هانتوما كتشوفوا هذيك الدوتشا، تبارك الله، الله يبارك ويزيد في ذلك. دوتشا مزيانة بزاف. هانتوما كتشوفوا تبارك الله. والله يرزق اي واحد واللي في قلبه شي حاجة الله يلحقو بها، ونتمناو الخير للجميع ان شاء الله. نتمناو الخير للجميع ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا اخوتي معايا، تبعوا معايا. كاين البلاكارات تبارك الله، هاد البيت النعاس حتى هو فيه البلاكارات ديالو، كاين بلاكارات. نتوما كتشوفوا تبارك الله، هذا بيت النعاس فيه البلاكارات ديالو. غنمشيو لبيت اخر ان شاء الله، غتشوفوا حتى هو. هذا عاود بيت النعاس تبارك الله حتى هو. هانتوما كتشوفوا اخوتي، عنده هاد الباركو هذايا تبارك الله مزيون، وفيه بلاكارات حتى هو. ها هو ها بلاكارات ديالو. يعني هادو moyen standig، ماشي hoogstandig وماشي يعني moyen standig، يعني مزيانين الصراحة الله، شي حاجة مزيانة بزاف تبارك الله، الله يبارك. مزيون مجمع مزيون بزاف، والحمد لله داكشي مخير تبارك الله. والله يرزق أي واحد، ونتمناو الخير لأي واحد إن شاء الله. وكنشكروا الناس ديال الوطن وخارج الوطن اللي كيتيقوا فينا وكيتواصلوا معنا، والله يجازيهم بخير. ومرحبا وألف مرحبا. هانتوما كتشوفوا اخوتي حتى هذا بيت النعاس الثالث تبارك الله. المهم غادي نعاودكم، كاين هاد الشقة هادي 91 متر في الطابق الأول، فيها 3 ديال البيوت، صالة، والثمن ديال هاد l'appartement 9000 درهم المتر، 9000 درهم المتر. اللي بغاها يتواصل معايا، 9000 درهم للمتر. أنا كنعاود ونكرركم باش الإنسان يسمع، يعني 9000 درهم، 9000 درهم المتر باش كتبقى هاد l'appartement. آخر ثمن اللي كيقول فيها مولاها صاحب العقار صاحب الملك، آخر ثمن 9000 درهم. اللي بغاها يتواصل معايا، حنا ما علينا غير نديوها لعند مول الملك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا وألف مرحبا.